اسيدي بيع ليا، جيب ليا العاقه نخلصك منها، ما شتيش ليا ما غتخلصش. في لي سالير اش يديروا مع لي كوميرسيون؟ تعطيهم الفيكس صغير، واحد السالير فيكس صغير، مثلا واحد 2000 درهم، والكوميسيون كبيره. علاش؟ غنبداو بلي شارج فاريابل. اشنو هما لي شارج فاريابل؟ هما واحد لي شارج كل ما بعتي بزاف ولا برودويتي بزاف فهمتي تيطلعوا هاد لي شارج. مثلا انت تبيع اسيدي الحاشا، تتبيع الحاشا وخاصك الدقيق وخاصك الزيت وخاصك السميده. كل ما بعتي بزاف ديال الحاشا كل ما غتشري السميده بزاف، كل ما غتشري الدقيق بزاف، كل ما غتشري الزيت بزاف. حنا بغينا نشرحوها ونحطوها بحال واحد لاكوب بحال هاد الشكل. اوب غنشوفو لي شارج، هادو سون لي شارج ياك، وهذا سي لو شيفر دافير ولا برودكسيون، سميوهم شيفر دافير ولا برودكسيون. لي شارج فاريابل تكون لهاد الشكل، لاكوب ديالهم ولا الدغوات ديالهم تتكون بحال هكا. كل ما اون تيرم دو شيفر دافير ولا البرودكسيون، كل ما بعت بزاف ولا برودويت بزاف غيطلعوا لي شارج. مشات لي هنا كل ما زدت في الشيفر دافير ولا في لا برودكسيون زدت هنا غيطلع لي هنا اب مشات لي هنا طلعوا لي شارج. كل ما زدت عاوتاني في الشيفر دافير كل ما طلعوا لي شارج. يعني لي شارج عندهم علاقه بالشيفر دافير ولا لا برودكسيون. حتى هنا باينه، عاد شوف هاد لاكود مزيان صافي. سالينا مع لي شارج فاريابل. يلا دابا ندوزو لي شارج فيكس. دابا ندوزو لي شارج فيكس. اشنو هما لي شارج فيكس؟ هما واحد لي شارج لاصقين فك كي داير الخدمه، ماكينه، صبات الشتا، الزلزال، كورونا، كوفيد، اي لعيبه خاصك تخلصهم. الا جينا نمثلوهم بلا ميم كوب اللي درنا ولا هو اوب هو صممي بيانيك. هادو لي شارج وهادو لو شيفر دافير ولا برودكسيون اللي بغيت. مزيان تكونوا هاد لي شارج تكونوا اون تيرم واحد لا كونستانت. هادو يسماو شارج فيكس. تيبقاو تزاد الشيفر دافير، هبط الشيفر دافير ما سوقوش. هاد لي شارج فيكس في تابعينك. مثال ديال لي شارج فيكس: عندي سيدي لي سالير، عندي سيدي لي زامورتيسمون، عندي طوموبيله كريدي، عندي شي ماتيريال كريدي، شي لعيبه كريدي. المهم كل نهار تخلص لي زيشيونس ديالها. عندك سيدي اللوي سيدي سويت. اي شارج تنخلصها، كاينه الخدمه ولا ما كايناش تيتم شارج فيكس، وغادي نرجع هاد الشارج فيكس من بعد. دابا غندير واحد اللعيبه قبل نرجع لي شارج فيكس. غندير واحد اللعيبه غنجمع بين الشارج فيكس والشارج فاريابل. شوف اشنو غيعطيوني. نفس المبيال اللي داز عندي سيدي هنا لو شيفر دافير ولا برودكسيون، وعندي هنايا لي شارج. مزيان هادي سي فاريابل، هادي سي فيكس. عطاوني واحد النقطه هنايا هادي سميتها سوي دو رونطابيليتي. اشنا هي السوي دو رونطابيليتي ولا بوان مور ولا شيفر تسمى شيفر دافير كريتيك؟ شنو هي هاد اللعيبه؟ هاد لو سوي دو رونطابيليتي. اشنو هو لو سوي دو رونطابيليتي؟ هو فلي الشركه تتكوفي لي شارج ديالها كاملين، فهمتي؟ لي شارج فيكس ولي شارج فاريابل، وتيقول لي الريزلتا ديالها ايكال ا زيرو. ريزلتا ولا ريزلتا نول. الى جينا نشوفو دابا هنا عندنا دو زون، عندنا هاد لا زون وعندنا هاد لا زون. هادي تتسمى لا زون دو بيرت. هنا باقي الشركه تتخسر، وهنا تسمى لا زون دو بينيفيس. فوالا حتى لهنا باين. فهمنا شنو هو السوي دو رونطابيليتي، فهمنا شنو هي زون دو بيرت، فهمنا لا زون دو بينيفيس، عرفنا شنو هي لي شارج فيكس، لي شارج فاريابل. حتى لهنا هادشي باش غينفعنا في هاد الهيت كامل.
تصدعنا ياسين في راسو. انا نقول لك دابا علاش. دابا انت كمقاول شاب يلا غتبدا مزيان، هاد لاكور باقي عندك خاويه، ما عندك حتى شارج هنا مزيان. اش دير؟ اول حاجه تقول نمشي نكيبيو، بلاتي اخر نجيب كتيبه، هما لي شارج فيكس يطلع، نكيبيو، نجيب كتيبه، نشري طوموبيله كيديك، خاصني ماتيريال، خاصني واحد المطبعه، وخاصني ان بيمونت، وخاصني هادي نشري ماتيريال اكس اكس. طلعت لي شارج، تتولي طالع في لي شارج فيكس غادي وطالع، وانت باقي ما غتدخل والو، باقي لي شارج فاريابل، باقي انت ما بعتي والو، باقي ما درتي والو. ديجا كبرتي هاد لا زون دو بيرت، تكبرها. اين فوا تتكبر هاد لا زون دو بيرت صعيب باش توصل للسو دو رونطابيليتي، باقا لك بعيده بزاف، فهمتيني؟ هاد البوا مور ولا شيفر دافير كريتيك صعيب باش توصل. نصيحه ديالي للدراري والبنات اللي غيتلونساو في المقاوله، الله يرضي عليكم، خدموا على لي شارج فيكس، خدموا على لي شارج فيكس. كل ما كانوا عندك لي شارج في الاول طايحين بزاف، باش تغدو على جو باغ لي شارج فيكس. اما لي شارج فاريابل بيع مع راساتك، ما كاينش مشكل. كيما قلت لكم، غتبيع بزاف، غتشري لا ماتيريال بروميير بزاف، غتشري امبالاج بزاف معاك حتى لهنا مزيان. هذه من جهه. لا لاحظتوا في هاد الظرفيه تنعيشوها ديال كوفيد، كل الشركات كاع اللي سدوا هبطوا يدو، شكون اللي خرجوا عليهم لي شارج؟ اللي خرجوا عليهم لي شارج فيكس، هما اللي خرجوا عليهم، فهمتيني؟ والشركات اللي تيحاولوا دابا يقادوا لا سيتياسيون ديالهم تيحاولوا ينقصوا من لي شارج فيكس، يحاولوا يهبطوهم، نقص من الخدامه، نقص من لي زامونتيسمون، نحاولوا كل ما نقصوا من لي شارج فيكس. عافاكم تكونسونطراو على لي شارج فيكس، حيت هما اللي تيهرسوا الشركات. الشركه الا ما كملاتش سي اكوز ديال لي شارج فيكس. كل ما الواحد حاول كيفاش اوبتيميزي في لي شارج فيكس غادي يمشي مزيان. كاين واحد النوع ديال لي شارج ما ذكرتوش، هو تيتسمى شارج فيكس فاريابل، مثلا بحال الماء، بحال الضوء، يعني تابعك كل شهر فيكس ياك، ولكن فاريابل كل مره على حساب لا كونسوماسيون، كل مره شنو تتكونسوم. لاحظتوا بزاف الشركات كبار في لي سالير اش يديروا مع لي كوميرسون؟ تعطيهم الفيكس صغير، واحد السالير فيكس صغير، مثلا واحد 2000 درهم، والكوميسيون كبيره. علاش؟ واش هما مكلخين؟ لا، حتى هما فاهمين هاد اللعبه ديال لي شارج، فهمتيني؟ اسيدي بيع ليا، جيب ليا العاقه نخلصك منها، ما شتيش ليا ما غتخلصش. يدير لك واحد الصالير صغير، ولكن الكوميسيون مفاقعه، ضارب على راسك. فهمتي الميساج؟ وصلك؟ ناضي كناضي؟ يلا عاودني منك، كثر ليا من لي شارج فاريابل ورد بالك من لي شارج فيكس. نهاركم مبروك وتحياتي، تبارك الله عليكم.